أهلا بكم. اليوم بندخل مباشرة في موضوع يمس تعاملاتنا المالية اليومية بشكل كبير، وهو نظام التنفيذ في السعودية. هذا الشرح مهم جدا لكل شخص فينا، سواء كنت مقيم أو صاحب عمل. باختصار، هذا النظام هو اللي يضمن أن الأحكام ما تبقى مجرد حبر على ورق، بل تتحول لواقع ملموس وحقوق ترجع لأصحابها. خلونا نبدأ القصة. طيب، عشان نفهم الموضوع صح، تخيلوا معي هذا السيناريو. عندنا نزاع مالي، وبعد جلسات ومحاكمات صدر لك حكم نهائي لصالحك. ممتاز، صح؟ قفلنا الملف والمفروض فلوسك ترجع لك. لكن ماذا لو الطرف الثاني رفض يدفع أو بدأ يماطل؟ هنا المشكلة الحقيقية. الديون اللي ما بتندفع تعطل مصالح الناس وتضر الاقتصاد. يعني ما يكفي أن القانون يقول أنت صاحب الحق، لازم تكون في قوة حازمة تجبر الطرف الثاني أنه يلتزم. ومن هنا بالضبط تبدأ قصتنا، وهنا يتدخل نظام التنفيذ بقوته. فلو سألنا نفسنا، إيش هو نظام التنفيذ؟ بكل بساطة، هو الإطار القانوني الصارم اللي ما يكتفي بس بإعطاء التوجيهات. لا، هو يحدد لك بالتفصيل كيف تنفذ هذه الأحكام القضائية والسندات المالية بالقوة أو بشكل إجباري. يعني هو الأداة المطلقة لاسترجاع حقوقك، كأنه الذراع القوية للعدالة اللي تفرض الحق بقوة القانون وما تقبل أي أعذار. والشيء المثير للاهتمام حقا في هذه النقطة هو أن الموضوع مو مقتصر بس على الأحكام القضائية اللي ممكن تأخذ شهور في المحاكم. لا أبدا. تخيل أنه شيك واحد مرتجع بدون رصيد، أو كمبيالة، أو حتى عقد موثق، أو محضر صلح، كلها تعتبر سندات تنفيذية وتفعل نفس الآلية القوية للنظام. هذا معناه أن النظام مصمم عشان يكون سريع الاستجابة في تعاملاتنا اليومية المباشرة، ويحمي حقوقنا في كل صغيرة وكبيرة. القسم الأول، نقطة البداية أو ما يسمى بطلب التنفيذ. خلونا نتتبع مع بعض قصة قصيرة لحكم قضائي من الصفر. الرحلة تمشي في مسار زمني وتسلسل واضح جدا. الخطوة الأولى هي طلب التنفيذ، بعدها ننتقل لإشعار المدين، ثم نعطيه مهلة محددة، وأخيرا نوصل للمرحلة الحاسمة وهي الحشد والتنفيذ. هذا التسلسل أبدا مو عشوائي، هو مدروس خطوة بخطوة عشان يتدرج من مجرد ورقة على مكتب إلى مصادرة فعلية للأصول إذا لزم الأمر. ففي الخطوة الأولى من قصتنا نأخذ الحكم القضائي أو الشك المرتجع ونقدم طلب تنفيذ رسمي. لمين؟ لجهة مهيبة اسمها دائرة التنفيذ داخل المحاكم. هذه الدائرة مو مجرد مكتب إداري عادي تمشي فيه معاملاتك، لا، هذه هي السلطة اللي تقود العملية وعندها كامل الصلاحيات لفرض التنفيذ. وبمجرد ما يدخل الطلب عندهم، عجلة العدالة الجبرية تبدأ تدور. بعد قبول الطلب ندخل فوراً في الخطوتين الثانية والثالثة. هنا يوصل إشعار رسمي للمدين، وتقدرون تعتبرون هذا الإشعار كأنه زر تشغيل لساعة عد تنازلي. تعطى مهلة قانونية، وهي فترة حرجة جداً، تعتبر بمثابة الفرصة الأخيرة للمدين عشان يرتب أموره ويدفع طوعياً قبل ما تتدخل قوة النظام. صدقوني، هي أشبه بساعة رملية، ومع كل حبة رمل تسقط تقترب لحظة التدخل الإجباري. ونصل للقسم الثاني، الذروة، انقضاء المهلة والحجز الجبري. طيب، انتهت المهلة والحلول الودية، إيش يصير؟ هنا تظهر القوة الحقيقية. صلاحيات قاضي التنفيذ في هذه المرحلة هائلة وواسعة النطاق. يقدر فوراً يحجز على الحسابات البنكية، يجمد الرواتب، بل ويمتد الموضوع لحجز العقارات والسيارات وحتى الأسهم الاستثمارية. والموضوع ما يوقف عند الأصول المالية، ممكن يفرض عليه منع من السفر. هذه الإجراءات حرفياً تشل حركة المدينة المالية والجسدية بالكامل. التجاهل هنا يصير شبه مستحيل. لكن لحظة، خلينا ننتقل للقسم الثالث، حواجز الحماية وحقوق المدين والاستثناءات. لأن القانون في النهاية بيبحث عن العدالة مو عن التدمير. وهذا يوضح لنا ببراعة كيف يوازن النظام السعودي بين القوة الصارمة والرحمة. يعني مقابل كل هذه القوة في الحجز وتجميد الحسابات والمنع من السفر، تقف الإعفاءات الإنسانية. النظام يستثني أشياء تعتبر من ضروريات العيش، مثل الأثاث الأساسي للمنزل، السكن المناسب اللي يلم عائلتك، ويحمي جزء من راتبك عشان تقدر تعيش وتلبي احتياجاتك الأساسية. هذه التوازنات توفر شبكة أمان إنسانية وسط الإجراءات الصارمة. وإلى جانب الإعفاءات المادية، في مسارات قانونية مرنة. النظام يعطي المدين حقه الكامل في الاعتراض والطعن لو عنده أسباب قانونية مشروعة. وفي بعض الحالات اللي يقدرها القاضي، ممكن النظام يسمح بتقسيط الدين لتخفيف العبء، أو حتى إيقاف التنفيذ مؤقتاً. يعني النظام يحترم حقوق الدفاع الأساسية ويتفاعل مع الظروف الحقيقية. طيب، مع كل هذه التسهيلات للحالات الصعبة،
يبرز تساؤل خطير جدا. ماذا لو كانت النوايا سيئة؟ ماذا لو في شخص يحاول يلعب على النظام، يخفي أمواله أو يتهرب تماما معتقد أنه راح ينجو بفعله؟ هذا السيناريو يرفع مستوى التحدي ويتطلب رد حازم جدا من النظام. وهذا ينقلنا للقسم الرابع والأخير، العواقب، وتحديدا عقوبات التهرب من النظام. اسمعوني زين في هذه النقطة. النظام نسبة التسامح فيه مع التلاعب هي حرفياً 0. الموضوع يتجاوز فكرة مصادرة الأموال. إحنا نتكلم هنا عن فرض عقوبات جنائية. نعم، عقوبات تطال أي شخص يتهرب، يتعمد إخفاء أصوله أو يرفض علناً يمتثل للتنفيذ. هذه رسالة واضحة للجميع. محاولة خداع دائرة التنفيذ عواقبها أسوأ وأشد قسوة من مجرد سداد دينك الأصلي. النقطة الجوهرية اللي نطلع فيها من هذا الشرح تتلخص في هذه الفلسفة: تسهيل استيفاء الحقوق بسرعة وقوة، بس في نفس الوقت مراعاة عدم إضرار المدين بشكل مفرط. هو توازن ذكي جدا بين تحقيق عدالة سريعة وفعالة للدائنين وبين حفظ الكرامة الإنسانية للمدينين. في الختام، ومع التطور السريع في المشهد القانوني اليوم، الوفاء بالعقود والالتزامات المالية ما صار مجرد أخلاقيات عمل جيدة، بل هو السبيل الوحيد عشان تتجنب المواجهة مع الصلاحيات الصارمة لدائرة التنفيذ. في عالم أصبحت فيه حقوقك محمية بقوة تنفيذية لا تهاون فيها، أليس من الأفضل دائما إننا نحافظ على شفافية تعاملاتنا ونلتزم بوعودنا في وقتها؟ تساؤل يستحق التأمل. شكرا لمتابعتكم، ونشوفكم في استعراض قادم لمعلومات وتفاصيل أكثر.